السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يرحمك يا شيخ. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله ما شاء الله ما شاء الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله أكبر. حياك الله. اللهم زده فزده. وكفى بالله حسيبا. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله سبحان الله. أحسنت يا شيخ. جميل. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. حلاوة حلاوة. ولا يخشون أحدا إلا الله. الله. وكفى ما كان النبي من حرج فيما فرض الله
وكفى بالله حسيبا. الله وكفى بالله حسيبا. الله الله الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله، لا إله إلا الله. الله أكبر. ما محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكن رسول الله عليهم الصلوات والتسليم. وكان الله بكل شيء عليما. الله الله الله. حياكم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ، بارك الله. الله يبارك فيك. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليه صلى الله عليه وسلم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. الله حلاوة يا شيخ، الله يبارك في حياتك. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله الله الله، حياك الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. جميل، أحسنت وأجملت. وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. يا سلام يا سلام. وأعد لهم أجرا كريما. ما شاء الله. صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي منا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ما شاء الله ما شاء الله. وداعيا إلى الله. الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله الله الله، ما شاء الله، حلاوة. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. الله. ولا الكافرين والمنافقين وتولهم وتوكل على الله. نتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا.
ولا تطع الكافرين والمنافقين وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. نعم الوكيل. سبحان الله. اقرأ يا شيخ. حلاوة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. اقرأ في الجنة يا شيخ. خلق الإنسان من علق. الله. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. الله الله الله. لا لا إله إلا الله. لا ما شاء الله. حياك الله. والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. لا اللهم زده فزده. اقرأ الله الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. وربك الأكرم الذي علم بالقلم. الله. علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. حلاوة يا أستاذ. اقرأ